أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد حرث الآخرة نزيد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات
ومن पड़े आपके मतलब मिले अभी कुछ मिले साथ देख ले इब्राहिम उस तरह ले ले दिया क्या फूल धरा إن